ما دا والو. العائلة خصهم يشوفوا شي حال ويديروا معاها، يكتشفوا كيفاش تبدل الحال ديالها. اما العائله، الولد راه ما داهاش، الولد راه قلبنا حجره مورا حجره، حجره مورا حجره، راه ما كاين والو. اليوم الثالث من الفاجعة ديال اختفاء الطفلة. اليوم كل السلطات مجندة باش يتأكدوا من هذا الاحتمال ديال الوادي. الدرك الملكي، الهليكوبتر، الدرون، الغواصة، المنقذين، رجال الأمن بكل الأجهزة ديالهم، رجال القوات المساعدة بكل الأجهزة ديالهم، رجال الوقاية المدنية بكل الأجهزة ديالهم. ما كاين حتى شي معطى. الأبحاث لا زالت جارية. هذه هي الأجواء من حي كرينسيت بمدينة شفشاون لليوم الثالث. كننتظروا إن شاء الله في هذا اليوم الجمعة نسمعوا شي أخبار ديال الخير على هاد البنيتة اللي ألمتنا وألمت المغاربة أجمعين. اسمح لي. صافي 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 تنحي. قلبوا على الواجب، جبنا الكلب، والكلب الاولاني والكلب الثاني، وكينبح على شي ربما كيبين شي ادلة، وبغينا شي ربما يكون شي جثة تما ولا شي حاجه، بغينا نبحثوا القادوس هو البحر، وجبنا ال pression ديال الماكينه، طلقنا فيه القادوس، القادوس خرج ديك الماء pression باش نشوفوا هادشي هذا واش كاين شي اثارات، شي بصمات ولا شي حاجة، ولا شي حاجة ربما تكون مقتوله، مذبوحه ولا مسلوقة. ولكن الحمد لله ما كاين. الحمد لله ما كاين والو، خرجت طريفه. نطلبوا من الله، الولد راه ما دا عائلة، ما دا والو. العائلة خصهم يشوفوا شي حال ويديروا معاها، يكتشفوا كيفاش تبدل الحال ديالها. اما العائله، الولد راه ما داهاش، الولد راه قلبنا حجره مورا حجره، حجره مورا حجره، راه ما كاين والو.